الاحترام مش بيتبني بالقوة ولا بيتبني بالطيبة الزايدة، في عادات معينة لو عندك بتوجه صورتك عند الناس من غير ما تحس. والنهاردة هنفهم ليه الاحترام بيضيع أحيانا من غير ما ناخد بالنا. العادة الأولى وهي الكذب. الكذب بيكون أساس فقدان أي ثقة، وكذبة واحدة بس كفاية إنها تفقد الثقة، لأن لما حد بيكذب عليك ولو لمرة واحدة بس بتحس انك مش واثق في كلامه ودايما شاكك في مصداقية كلامه. فهي مجرد كدبة واحدة بس بتضيع الثقة حتى ولو كانت كدبة بيضة. ده حتى الصدق بعد كده مش بيشيل اثر الكدبة دي عند الناس، واثرها بيفضل موجود مهما كانت صغيرة، وده بيخلي الناس مش حابة تتعامل مع الشخصية من النوع ده، فاحترامهم وتقديرهم للشخصيات دي بتقل شوية. العادة التانية وهي عدم الالتزام بالوعود. اهو ده بقى الكذب العملي. فمثلا شخص وعدك بحاجة وما عملهاش، او شخص اتفق معاك انه هيجيب لك في مكان وزمن معين ورحت استنيته بالساعة والساعتين وما جاش. فايا كانت الوعود او الكلمه اللي هتديها للشخص لازم تلتزم بيها. ده حتى العاده دي بتقلل من اعتماديه الناس على اصحابه، زي ان الشخص بيقول لك انا هعمل الشيء ده مكانك او هعمل كذا وهريحك فيه، انت هتخاف تعتمد عليه لو هو من الشخصيات اللي مش بتلتزم بكلامه. وعدم الاعتماديه بيساوي عدم الاحترام او عدم التقدير. العاده رقم 3 وهي افشاء الاسرار. فمهما كان السر ده تافه او صغير، ولكن الشخص اللي حكى لك عليه ما دام ما امنك عليه ما ينفعش تطلع، لان الاسرار مش مجرد كلام، السر يعني امان. حتى بمجرد ما شخص يحكي سر لشخص تاني، المستمع هنا بيكون خايف ان الشخص ده يفضح، ما بيكونش واثق فيه، ونظرة الاحترام اللي المفروض الناس تديها له بتضيع او بتقل. ولذلك انت بتلاقي الشخص اللي بيحافظ على اسرارك ثقتك فيه بتزيد واحترامك ليه بيزيد. العادة رقم 4 هي ردود الافعال. حاول تحافظ على ردود افعالك قدام الناس، لان رد الفعل العصبي او السريع بيخلي الناس اللي اول مرة تشوفك الانطباع الاول اللي اتخذ عنك يتخذ بصورة غلط. ده رغم ان الانفعال بيكون ضعف مش قوة حتى ولو كان معك حق، ولكن حاول تحافظ وتسيطر على ردود افعالك، لان اغلب الناس بتميل في احترامها لردود افعالهم هاديه شويه. ودول كانوا 4 عادات بيضيعوا الاحترام بسرعه، وفي 3 عادات تانيين بيضيعوا الاحترام ببطء رغم ان هم مفهومين غلط. وللوهله الاولى انت ممكن تحس ان عادي انك تعمل الشيء ده او ده كويس انك بتعمل كده، ولكن بالعكس ال3 عادات اللي لسه هقولهم دلوقتي هم اللي فعلا بيضيعوا الاحترام على المدى البعيد. العاده الاولى وهي ال5 في الفيديو، وهي كثره الشكوى ولعب دور الضحيه. ان الواحد يروح يشكي للناس همومه ومشاكله، ودي عادة رغم انها تبان عادية شوية ولكن دي بتنزل مكانتك تدريجيا عند الناس، لان كتر الشكوى بتخليك في نظر الناس الشخص العاجز اللي دايما جواه طاقة سلبية. الناس بتحترم الشخص اللي بيتحرك مش الشكاي البكاي اللي كل شوية يشكي. ولذلك هتلاقي نفسك مش بتستحمل انك تقعد مع شخص دايما بيشكي لك عن همومه والاحداث اللي بتحصل في يومه، وبتحس انه قليل في نظرك شوية. العادة رقم 6 وهي ارضاء الناس. الوهلة الاولى انت تستغرب ازاي ارضاء الناس بيقلل من احترام الناس ليه، ولكن خليني اقول لك ان تفكيرك غلط. ليه؟ لان ارضاء الناس على المدى البعيد بتخلي الناس تستغلك من غير ما تقصد، بتخلي الناس تحس ان انت ما عندكش حدود، ما بتقولش لا، فبالتالي ده بيخليهم يستغلوك بدون قصد. وساعات مع بعض الناس كلمة لا بتساوي احترام وتقدير. العادة رقم 7 وهي الضحك والهزار في وقت غير وقت. رغم ان الضحك شيء حلو وبيطلعنا من الهموم اللي جوانا، ولكن لازم تكون عارف امتى تضحك وامتى لا. في اوقات معينة الضحك فيها ما ينفعش، ده غير ان كتر الضحك والهزار بيضيع الهيبة وبيقلل قيمته في نظر اللي حواليه، يخلي الناس تحس انه شخص مش جاد، شخص تافه. طبعا انا بتكلم عن اللي بيصطنع الهزار والضحك او اللي بيهزر في اوقات ما ينفعش فيها الهزار، وبرضه الشخص اللي بيحاول يكسب القبول من الناس عن طريق الضحك والهزار. الهزار والفكاهية بيكون شيء فطري الانسان اتخلق بيه، فما ينفعش ان واحد يصطنعه. فلذلك انت لما بتلاقي واحد بيصطنع الهزار والضحك انت بتكتشفه بسهولة وبتفهم ان دي مش فكاهية حقيقية وانما هو بس بيصطنعها، فتحس انه شخص تافه واحترامك ليه بيقل. العادة رقم 8 وهي انك تقلل من نفسك قدام الناس، اللي هو التواضع والمزايدة. والناس هنا بتبني صورتك حسب كلامك، الناس بتصدق كلامك اللي انت بتقوله عن نفسك، فما تقللش من نفسك قدام حد. فما ينفعش تكون مستني احترام الناس وانت بتسحب احترامك من نفسك. فالمفروض الواحد يكون عارف ازاي يحترم ذاته وما يقللش منها قدام حد. العادة رقم 9 وهي التباهي بالانجازات. كتير الناس بتميل وما بتحبش التعامل مع النوعية دي من الناس. اللي عمل انجاز مش محتاج يحكي عنه، الانجاز هي حاجه بتتعامل مش بتتحكي. فما ينفعش تروح تدوش الناس بانجازاتك، اساسا ما فيش حد مستعد انه يسمع انت عملت ايه وخلصت ايه. ومع كتر الحكاوي في الانجازات بتخلي الناس اللي حواليك تمل منك ومن القعده معاك. رقم 10 والاخيره وهي النميمه، الكلام في الظهر. هتلاقي الشخص اللي بينقل كلام الثقه فيه صفر، ده حتى الشخص اللي بيستمع له ما بيكونش واثق فيه برضه، حتى ولو بينقل كلام صح ولكن الثقه فيه بتكون صفر، واللي حواليه ما بيكونوش مدينه الامان ومش حابين يحكوا معاه اساسا، وده بيقلل من احترامهم ليه. بس والاحترام مش بيتفرض ولا بيتبني بالكلام، الاحترام بيجي من العادات الصغيره اللي بنعملها كل يوم حتى ولو ما حدش شايفه. ولو وصلت اللحظه دي من الفيديو
الفيديو يا ريت ما تنساش اللايك والاشتراك وتنزل تكتب لنا تعليق ايجابي. اشوفك في الفيديو الجاي على خير. كان معك محمد، سلام.